Un dépliant نوزعوه على الركاب، نوزعوه على المسافرين من اجل معرفة المعالم السياحية في الولاية ومن اجل تنشيط السياحي في الولاية تاع سكيكدة. Donc هذه عبارة عن فضاء. واشركنا المجتمع المدني. الجمعيات. الجمعيات. الجمعية c'est pas اداريين، هذو اللي هنا associations tourisme. عطينا اساميهم بالتنسيق مع ال PDG تاع ال port، تنسيق اساميهم كل شيء بال badge تاعو، يدخل يحترم نفسه، يخرج يخلي يروح يخلي بلاصته نظيفة، يخليها نقية. هذا هو الترويج. شاركنا فيها صيروره المجتمع المدني ولنا افكار من الشباب، كل هذه.